الرب يرعاني فلا يعوزني شاي، في مراع خضرا يسكنني، إلى ماء الراحة يرد نفسي، يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه. إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرًا، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. هيأت قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي، وكأسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. المسكونة وجميع الساكنين فيها، هو على البحار أسسا وعلى الأنهار هيأها، من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه، الطاهر اليدين الناقي القلب، الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلف بالغش، هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، ليدخلا ما من هو هذا ملك المال؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخلا مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك المجد. احكم لي يا رب، فإني بدعتي سلكت على الرب توكلت فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نق قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك، لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف الناموس لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب،
لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب أحببت جمال بيتك وموضعي مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، وانقذني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. هللويا. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان، الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم، صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكان إلى الآبان، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتلوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضا. هللويا. العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي
لا أتزعزع إلى الظهر يا رب بمسرة أعطيت جمالي قوة صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك سمع الرب فارحمني الرب صار لي عونا حولت نوحي إلى فرح لي مزقت مسحي ومنطقتني سرورا لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين تسبحته في فمي بالرب تفتخر نفسي يسمع الودعاء فيفرحون عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا طلبت إلى الرب فاستجابني ومن جميع مخاوفي نجاني تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تغزى هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب ومن جميع ضيقاته خلصه يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب طوبى للإنسان المتكين عليه اتقوا الرب يا جميع قدسيه فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء الأغنياء افتقروا وجاعوا أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش حد عن الشر واصنع الخير اطلب السلام واتبعها فإن عيني الرب على الصديقين وأذني مصغيتان إلى طلباتهم وجه الرب ضد صانع الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم قريب هو الرب من منصرفين
صاحك القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميع المتكلين عليه. لمن يتعطف على المسكين في يوم الشراء ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه. إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا. متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا. ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. أحكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارلموا علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قال لا يعود
نعمتي الذي وصفت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الآباء. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخلوا إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له. خلاص وجهي هو إلهي. كلام صالح إني أخبر الملك بأفعالي. لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر. تقلت سيفك على فخذك أيها القوي. جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك. نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون، كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر
وأبغض طول اسمي. من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة، أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة. طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك. قامة الملك عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميل سمعك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك، وله تسجدين وله تسجد بنات صورة بالهدايا، ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشات بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عذارى في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك، ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى دهري وإلى دهر دهوري كلها. هللويا. إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها، فلن تتزعزع. يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قيسهم
ويكسروا سلاحهم ويحرقوا أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا إله يعقوب هو هللويا. يا جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا. اختارنا ميراسا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق. رتلوا لإلهنا، رتلوا رتلوا لملكنا، رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم، لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. اللهم باسمك خلصني، وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي، وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا والأقوياء طلبوا نفسي. لم يجعلوا الله أمامهم، هو ذا الله عوني والرب ناصر نفسي. يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم. فأسبحوا لك طائعا وأعترفوا لإسمك يا رب، فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عينا. هللويا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إليّ،
أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأشبال إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي وإصغي إلى طلبتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة. رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى ظهري، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظنه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء.
هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقه وفي جميع الأمم خلاصه. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني. ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما. وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسون، وليكون في كل حين
محب خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطي. مساكنك محبوبة يا رب إله القوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء، في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وأنظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا، هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك.
أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع من يسكن فيه، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرقا، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمام يسلك ويطى في طريق خطواته. هللويا. أميل يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكين عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وأصغي إلى صوت تضرعي في يوم شدتي، إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك، فأسلك في حقك، وليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم إنا مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طالبوا
ألم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم، وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضي فيغزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله، اذكر رهبة وبابل اللتين تعرفانني. هو ذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة، هؤلاء كانوا هناك صهيون الأمة تقول أنا إنسانا وإنسانا ولدا فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء، أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي، فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه، يظللك وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان ظهيرا. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاط تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك،
لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصروا بحجر رجلك. تعطى الأفعى وملك الحيات، وتسحقوا الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة، أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملاك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكون فلا تتزعزع، كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل، رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترتفع الأنهار صوتها، من صوت مياه كثيرة عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم، حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم. أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه، لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدت، سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض، لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية، هللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق، عندما يتقض غضبي بسرعة طوبى لجميع المتكلين
عليه. الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت هو ناصري مجدي ورافع راسي، بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي إذ صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرا؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك.
يا رب أبغضت جميعا فاعل الاسم وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرسله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق باطل، هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وبكثرت نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما.
منتقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توجته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أخضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية كلام الرب كلام نقي فضة محمات مجربة في الأرض قد صفيات سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت
بفتحك توكلت، يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك، السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته، كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي، الرب هو نصيب مراسي وكأسي، أنت الذي ترد إلي مراسي، حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي، أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع، من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا، قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. هللويا. السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه،
يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس. شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب. وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا. شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة. يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي. فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطيئة عظيمة وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين يا رب.